السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بافضل واحسن حال. ردت لكم بمقطع جديد. مقطع اليوم حماس حماس حماس. مقطعنا اليوم تجربه جدا حلوة وناجحه، تجربتها تقريبا بحساب الجديد اللي سويته. المهم في الحساب عفته، قلت خلي يولي شنو انا، عفوا بشرفكم، عفوا، الحساب مستواه تقريبا راح يطق 80 على مود حساب مستوى 0 مستحيل. فالمهم سويت تجربه، شحنت فقط 60 شده وطب طلع ال royal pass، وان شاء الله لا هاي خلي لكم لقطات بالمونتاج. فيا اخوان، شلون 60 شده تشحن بيه ال royal pass؟ انا قلت لكم شلون. اذا اول مبدئيا اذا اشحن ب 60 شده، اول ما راح يعطونك المضمونات، هذا المضمونات 60 زائد 60، هاي تقريبا صار عندنا 120 شده. تجي هنا طبعا، ها لازم تترك اسبوع كامل، تترك اللعبة اسبوع كامل، ما تدخل لها دوم. تجي هنا. شوف عزيزي المشاهد، اذا شحنت يقول لك 60 UC، ايش راح يعطونك؟ من ال 45 شده الى 1200 شده، يعني من 1200 شده فما نازل، احتمال يعطوني 600، احتمال 1000، احتمال 200. المهم انا بحسابي ذاك اعطوني تقريبا 220 شده، زاد منه عد 120. المهم يعني صار تكفيه royal pass، وشحنت royal pass ب 2000، والفيديو موجود بالقناة اذا تحب تشوفه. المهم فاحنا حاليا عندنا 0 UC و0 كل شيء، وراح نجرب التجربه، وان شاء الله يا رب تنجح ونشحن royal pass فقط ب 2000 دينار. يا اخوان، اللي اريده منكم الحساب القوي رديت له ولله الحمد، فقط هذا ال ID. اذا اريدكم تدعموني بالشعبيه، واذا تريد تسهل عليك الامر تكتب 90 ثلجي فقط، 90 اول بدايه، انه تكتب ثلجي يطلع لك الحساب. وهسه يا اخوان نتوكل على الله ونروح نطق 60 UC، let's go. وهنا الحمد لله وصلني ال 60 UC. فقبل لا نبدي مباشرة يا اخوان، راح ناخذ المضمونة. تعال جيب. العدد صار 120. طبعا اكو جائزة هنا يا اخوان، بس ثواني، لبس على ما اعتقد. ايه حلو هاي، قال لي الولد حلو، لا بأس. المهم يزيد مستوى المجموعات. فيا اخوان، هسه اجت اللحظة الحاسمة، يا اما ينشحن هذا ال season يا اما ينترك. يا رب وين الله ينشحن. فيا الله، بسم الله. خشن هاي، طيب جمع الكل. تعال شحدك بعد؟ جيب جيب جيب، كل شيء كل شيء، تعال يا رب. يا اخوان، بس شوف هاي اللقطة مال المقطع اللي قبله، شوف هاي اللقطة. فبسم الله على بركة الله، روح. طلعت لي 220. تتخيل هسه تطلع لي 220، قد يصير العدد؟ يصير من قدر ال royal pass. تعالوا طقه، يا رب يا الله، بسم الله على بركة الله، نقول روح. لا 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 لا، ورب خسارة، اقسم بالله والله خسارة، حرامات. لا لا، راح ال season، خلاص خلاص، GG والله، fuck. ب300 ايش قد تبقى لي؟ 300 تبقى لي 120 تقريبا. اشحن ب5 هذا ب4 دولار تقريبا. اوف، قسم بالله كنت ما كنت متوقع هيك، كنت راح اتوقع خلاص خلاص هاي اجى ال royal pass وبس. اقسم بالله يا حظي، يا حظ هذا الحساب. هذا الحساب يا اخوان حظه زرباب، حظ هذا الحساب زر عليك. لا انفور ثلجي، لا هاي مستوى. صار لي 7 سنين العب بيك، تطلع لي شي زين. هسه اصرفهن وانا على ابهاتهن، لا حتى تجابهن. تعال، وين عجلة هذا؟ تعال روح، اول سحبة بحظ اهل اللايكات، روح اول حظ الفقر. والله حظي فقر شكل كم، ولا ما بقي الا شيء على استردادة واحدة. يعني الاستردادة شنو؟ تعرف تطلع لنا واحدة. تسمى بسم الله يا رب، حظ اهل اللايكات، يطلع لي شيء زين عمود اكمل. والله ما اكمل يا رجل، اقسم بالله ما اكمل. شوفوا لنا منا صناديق. يا اخوان، نظر راح اغير رايي وارجع على ذاك الحساب، لان هذا الحساب حظه فقر فقر فقر. ما انا رديت له، ما اعرف. ها تذكرت، عندك كم صندوق مميز بذاك الحساب، خل نروح نفتحهن، تعالوا ويانا. وطبعا يلا يا شركة ببجي عاد فرحينا بهذا الحساب، فرحينا بأي شيء، فرحينا بس. يلا بسم الله، كم صندوق عنده مميز بالله؟ 20، 7، لا عد، ثواني ثواني، عند 66، حلو، 13. قد صار المجموع؟ 20 صندوق. يا رب يطلع لي شيء. ما افتح ال50، والله يبقى لي خمس فتحات. المهم تعال، وينك وينك هسه؟ تدري الحين؟ تعال تعال. يلا يا اخوان، يا رب يطلع لي فد شيء، على الاقل بهذا الحساب يطلع لي، عاد استمر عليه. انا اعرف حظه زين، اعرف حظه اضبط من ذاك الحساب، يعني تتخيل. تتخيل ايش طلع لي؟ 260، 200، لا العفو، 240 شدة، وبحساب القوي يطلع لي فقط 60 شدة. ليش؟ الله يرضى محمد. المهم هسه راح نبدأ بهذا الحساب ونشوف هل حظه زين لو لا. اول واحد بحظ مجهول، روح تعال تخطي هاي مستوى المجموعات، يطلع لقندرة يزود حشاكم. طبعا غير حساب جديد. يلا يا اخوان، ال10 يا رب. الامسك الثاني، الامسك السين نادرة. اذا طلعت لي الحساب، ما قلت لكم يصير قوي، لكن الحساب يغلى، يعني شوي يغلى بالسعر. فنسمي بسم الله على بركة الله وروح. يا رب شي قوي، يا رب يا رب يا رب يا رب كل شي قوي يفرحني ونسيني هذا الهم اللي صرفته. شي قوي، خمسة، شنو خمسة؟ شي قوي، شي تعطوني كاتم، تعطوني كاتم مع شركة ببجي. هذه الشركة ليش تعطوني كاتم؟ تعطوني كاتم بعد عندنا 9. تعال طكن كل تخطي تخطي، والله لنا على اول حظ، لا حتى الحظ. ايش طلعنا؟ الام 16، يا رب ام 16. لا حد يأيس، لا حد يأيس. كم صندوق بقى؟ بقى 3. شوف يقول لك خير الامور اوسطها. فتحنا واحد وفتحنا واحد، فتحنا واحد، وهذا الوسط، ويا رب يطلع لي شيء. يقول لك خير الامور اخرها، يا رب شيء بالاخير. والله لا اخرها ولا وسطها، حظ فقر، هي قوة من الاخير. اخوان تلاحظون انا سوى انا غبي، تلاحظون الغباء اللي عندي؟ يعني هسه انا بدال ما صرفت خوب اشحن ب8000 واكمل هذا ال season. شوفوا اكمل ال50، ايش قد وصلت انا؟ وصلت المسدس وبعد ما يرضى ينطيني لان ما شحنت ال50 الثانية. فيعني شو العقل الزرباب اللي عندي لو مكمل؟ بس انا اخوان انا هم يعني ما اريد اصرف بهذا الحساب، عرفت شلون؟ احسه حساب مؤقت، احسه حساب يطير. في اخوان اريد ان رايكم جدا جدا، رايكم مهم بهذا الحساب. هل استمر عليه واشحن ادب فلوسه عليه، ام ارد على ذاك الحساب واكمل؟ بقت عندي تقريبا 155 شده بذاك الحساب، واريد تعليقكم مهم، اكمل على هذا الحساب ام ذاك الحساب؟ وكان معكم اخوكم ثلجي، لا تنسون ب like واشتراك حباب قلب، واعتذر على القطعه اللي صارت. اخوكم ثلجي، سلام.